مكبوس يحب قلبك على هذه الاجواء الخريفيه. تابع الفيديو. بداية نضيف السمن، بصل وثوم. بعد ما حمسنا البصل والثوم نضيف البهارات الصحيحه، نضيف الدياي، نحمس نضيف الطماط، بهارات مشكله وملح، ونحرك المكونات، نضيف الماء، نسكر عليه لين يستوي الدياي، ونستخدم عيش الوزير. نضيف العيش اللي غسلناه وخرسناه نص ساعه، نضيف الدنجو، نسكر عليه لين يستوي العيش. ويا سلام على الاجواء الزينه. طبعا هذه الاجواء والمناظر الخلابه في محافظة ظفار، شلالات وأنهار وعيون وجبال خضراء ورذاذ، كل هذا في سلطنة عمان، وبالتحديد في محافظة ظفار. نخليكم تستمتعون بالأجواء لين يجهز غدانا. وهذا غدانا جهز ما شاء الله تبارك الله. هذا شكل النهاية ما شاء الله تبارك الله. شوف كيف الدياي، يا سلام يا سلام. صحيح انه very very nice.